جبنا الموديل هذا ثاني، موديل ثاني ربي يبارك، موديل روعه. الكتان تاعو جاي فيه ال crêpe، les tailles ثاني فيه، موديل روعه، موديل جلابه هذا fort. هذا درنا له 320، ثاني فيه les couleurs، فيه les tailles. هذو les modèles اللي خرجوا جدد جبناهم. هاي الخدمة تاعهم في الذرعين كيفاش جاية، جايين بالحجرة. موديل الجلاب هذا ربي يبارك ربعة. هذا درنا له 320، الأول 290، هذا 320. مرحبا بكم عندنا في محلات الوردة البيضاء. بزاف يعني اللي سقسونا على الجلابة، كي خرجت انا جبناها. هاي السلام عليكم.